السلام عليكم مشاهدين، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نحضر معكم الكريب معمر، كريب مالح. عندي هنا الدجاج، 6 دجاج مقطع، عندي فلفله حمراء وخضراء، عندي poireau هنايا، الا ما كانش ديري البصله اللي كان عندك. بالنسبة للعطريه عندي هنايا شوية ديال السكنجبير، شوية د البزار، شوية د المليحه، عندي الزعتر، وعندي الثومه بودره وبصله بودره، والعطريه ديال طاكوس، التوابل ديال طاكوس. صافي نبدا على بركة الله. ناخذ المقيله ديالي نحط فيها الفلفله وال poireau، شوية ديال الزيت، ونديرهم يتشحروا. صافي ندير البصيله وفلفله مع بعضياتهم يتشحروا. غنضيف عليهم هاد البزار وسكنجبر ومليحه فقط. ندير شوية ديال الزيت، صافي ونديهم البوطه يتشحروا. ودابا غندوز نعطر الدجاج، غندير ليه شوية ديال الزعتره، شوية ديال البصله غبرة، شوية ديال الثومه، وغندير معلقه ديال العطريه ديال طاكوس، معلقه صغيرة عامرة، شوية ديال الزيت غير باش نخلط. صافي نخلطو مزيان، تدخل فيه هاد العطريه ونخليه على جنب. صافي ها هو نخليه هنا حتى طيب ليا الفلفله والبصله ونرجع معكم. من بعد ما تشحرت ليا الفلفله مع داك ال poireau، دابا غنضيف داك الدجاج اللي قطعت. نخلي حتى يطيب الدجاج ديالي ونطفيه عليه. ودابا ندوز نصاوب الكريب. درت هنا 4 ديال البيضات، شوية د المليحه وشوية د البزار. غنلوح هاد شوية ديال الربيع، هادشي هذا عاد غنطحنو في Moulinex. غندير شوية ديال الزعتره، غندير واحد الضريس ديال الثومه حتى هو، وغندير الحليب. درت اطرود ديال الحليب هنا، وغنضيف واحد المعلقة صغيرة ديال الزبدة، وغندي هادشي يتطحن في Moulinex ونرجع معكم. صافي دابا غنبقى نضيف الطحين شوية بشوية. ضفت دابا الزلافه نخلط. نزيد الزلافه الثانية، ها هو الخليط ديالي من بعد ما وجد جي على هذا الشكل. غندوز دابا نطيبو مباشرة، ما نخليه لا يرتاح لا والو، مباشرة ندوز نطيبو. ها هو الكريب ديالي من بعد ما طاب جي على هذا الشكل. هذه الحشوه ديالي. صافي دابا غندوز نصاوب معكم واحد la sauce fromage اللي غنعمر بها الكريب. في هاد la sauce fromage غنحتاج واحد الصفار ديال البيض مع. كاس ديال الحليب، شوية ديال الزعتر، شوية ديال الثومه بودر، الا كان عندك العادية ديريها. صافي، وغندير معلقه ديال المايزينا، وندير قبيصه ديال الملحة، ونخلط هادشي مزيان ونحطو فوق البوطه يغلى. صافي، انا هنا درتها طيب. فاش تبدا طيب غندير نضيف عليها ال fromage sandwich اولا فرماج مثلث اللي عندك. انا غندير fromage sandwich. هو فاش بدا تيغلى ضفت هذاك 5 ديال الفرماجات ساندويتش، وغنحركو مزيان حتى تعقد ليا الخليط، وغنطحنو في hachoir ولا Moulinex وغنبدا نخدم به. صافي، دابا من بعد ما وجدات ليا la sauce fromage ديالي، ها هي كتجي على هذا الشكل، كتجي الصراحة بنينه. ها هي هاد الزليفه خلطت الكاتشب والمايونيز و la sauce burger هما باش غنخدم. صافي، نبدا على بركة الله. ندير شوية الحشوه ديالي، صافي كندير شوية د la sauce fromage من الفوق، صافي نجمع الكريبه ديالي على هذا الشكل. ها هي الكريبه ديالي من بعد ما جمعتها كتجي على هذا الشكل. ندير la sauce من تحت، la sauce، وندير الحشوه، وندير شوية ديال la sauce fromage من الفوق. صراحة هاد la sauce كتجي بنينه والله، غير جربوها. بلاصة ما ندير فرماجه وحده الساندويتش في كل كريبه كندير هاد la sauce. صافي، نجمع الكريب ديالي على هاد الشكل. صافي، ونبقى على هاد الطريقة حتى نسالي الكريب ديالي كامل، ونرجع معكم ان شاء الله يسهل. طريقه سهلة وكيجي بنين. كنجمع بحال كتلوي طاكوس. ها هو الكريب ديالي من بعد ما وجد، ها هو. انا فاش تندير هاد sauce fromage ما كنبريسيش في بانيني، كنديرو غير شوية في المقيله يسخن وصافي. قدمت مع هاد العصير وبالصحه والراحة. نتمنى ان هاد الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا الوصفة، وبسلامه عليكم وشكرا على المشاهدة ديالكم.